أعزائي الطلبة، السلام عليكم. عنوان التجربة كرياتينين. كرياتينين، ما هو الكرياتينين؟ وأين يصنع؟ وما فائدته؟ Creatinine is a byproduct in the breakdown of creatine phosphate in muscle, resulting from energy metabolism and is removed from the body by the kidney. Creatinine produced at a constant rate depending on muscle mass of the person. يصنع الكرياتينين من الكرياتين فوسفات الموجود في العضلات. عندما يحتاج الجسم إلى طاقة يتحول الكرياتين فوسفات إلى كرياتين ويعطي طاقة. الكرياتينين المصنع هو ناتج غير مفيد، غير ذات فائدة للجسم، لذلك يطرح مع الإدرار عن طريق الكلية. أين يصنع الكرياتين؟ الكرياتين يصنع في الكبد من 3 أحماض أمينية: الأرجينين، الجلايسين وميثيونين. الكرياتين الذي يصنع في الكبد ينقل عن طريق البلاد ويخزن في المسلز. بشكل مستمر يتحول الكرياتين إلى الكرياتينين. تحول الكرياتين إلى الكرياتينين والماء، ثم ينقل الكرياتينين عن طريق البلاد إلى الكدني ويتم طرحه مع الإدرار. A disorder of kidney function reduces excretion of creatinine, resulting in increased blood creatinine level. Measurement of blood creatinine and renal clearance tests are used as diagnosis indicator of kidney function. ما هي الفحوصات التي تستخدم كدليل على وظيفة الكلية؟ قياس الكرياتينين في الدم والرينال كليرانس تيست. هذان الفحصان يستخدمان كدليل إلى حسن وظائف الكلية. عندما يوجد خلل في الكلية سوف يقل excretion of creatinine، وبالتالي يزداد نسبة الكرياتينين في الدم. يجب أن نعرف بالبداية ما هو النورمال رينج، وهل في النساء نفسه في الرجال؟ لا، النورمال رينج في الرجال يكون من 0.9 إلى 1.5 ملغ بير ديسيليتر، بينما في النساء يكون من 0.5 إلى 1.2 ملغ بير ديسيليتر. كما ذكرنا المصل ماس في الرجال يكون أكثر من النساء، لذلك الكرياتينين في الرجال يكون أكثر من النساء. Normal value of urine creatinine من 100 إلى 115 ملغ بير ديسيليتر. Clinical significant. ما هي الأمراض التي تنتج عند زيادة نسبة الكرياتينين في الدم؟ عفوا. Increased blood creatinine level occur in the following condition. أولا impaired renal function. When mild renal impairment, the plasma creatinine remain fairly within its normal levels and give an approximation of the glomerular filtration rate. GFR هو مختصر إلى glomerular filtration rate. The rate in milliliters per minute at which small substances such as creatinine and urea are filtered through the kidney glomeruli. The test is more specific and sensitive in diagnosis impaired renal function. كيف نقيس وظيفة الكلية؟ عن طريق قياس الجلوميرول فلتريشن ريت، معدل ترشيح الجلوميرولاي، وهذا يقاس بالمل. قسم من المواد
يرشح عن طريق الكلية ومن ثم يخرج مع الإدرار. المواد التي تكون صغيرة في الحجم تستطيع الخروج عن طريق الجلوميرولاي مثل الكرياتينين واليوريا. عندما يقل ترشيح الكلية سوف يؤدي إلى قلة ترشيح هذه المواد وبالتالي زيادة نسبتها في الدم. ثانياً muscle disease and acromegaly. acromegaly هو تضخم الأطراف. تضخم الأطراف يعني زيادة المصل ماس. زيادة المصل ماس يؤدي إلى زيادة المواد التي تتكون منها. ثالثاً عفوا A diet high in meat can cause increased creatinine levels. إذا الشخص تناول كميات هائلة من اللحوم يؤدي إلى زيادة الكرياتينين في الدم. Congestive heart failure فشل القلب الاحتقاني. عندما يحدث فشل في القلب سوف يضخ القلب كميات قليلة من الدم إلى الكلية وبالتالي يقل ترشيح الكلية للمواد مما يؤدي إلى بقاؤها في الدم وزيادة نسبتها. هايبرثايروديزم زيادة نشاط الغدة الدرقية. زيادة نشاط الغدة الدرقية تؤدي إلى زيادة عمليات الميتابوليزم وبالتالي زيادة النواتج التي تتكون من الميتابوليزم. وكما ذكرنا الكرياتينين ينتج عن ميتابوليزم of كرياتين فوسفات. ما هي الحالات التي تؤدي إلى نقصان كمية الكرياتينين الموجود في الدم؟ أولاً decreased muscle mass. كما ذكرنا الكرياتينين يصنع من الكرياتين الموجود في المصل ماس. كلما يقل المصل ماس يقل الكرياتين فوسفات الموجود فيه وبالتالي يقل كمية الكرياتينين المصنع من الكرياتين فوسفات. ثانياً advanced and severe liver disease. كما ذكرنا الكرياتين يصنع في الليفر من 3 أحماض أمينية. في حالة إصابة الليفر بأي خلل يؤدي إلى نقصان في صنع الكرياتين. نقصان صنع الكرياتين يؤدي إلى نقصان صنع الكرياتينين المصنع منه. ثالثاً inadequate dietary protein. عندما يتناول الشخص كميات غير كافية من البروتين وكما ذكرنا الكرياتين يصنع من 3 أحماض أمينية. هذه الأحماض الأمينية موجودة في البروتين. إذا تناول الشخص كميات قليلة من البروتين يؤدي إلى عدم توفر كميات مناسبة من الأحماض الأمينية الذي يصنع منه الكرياتين عن طريق الكبد وبالتالي يقل كمية الكرياتينين الذي يصنع من الكرياتين. كيف نقيس كمية الكرياتينين في الدم أو في الإدرار؟ الطريقة يسمى بجاف رياكشن. نأخذ سامبل من البلازما أو من السيرم أو من الديليوتد يورين نفاعله ويا الألكلاين بيكريت يؤدي إلى إنتاج كومبلكس يكون أورنج ريد توتومر والذي نقيسه عن طريق السبكتروفوتوميتر عندما نقيس له الأبزوربنس ثم يحول بالمعادلة إلى concentration. clearance test الفحص الآخر الذي نستخدمه لمعرفة وظيفة الكلية هو الكليرانس تيست. كيف ينجز الكليرانس تيست؟ وما هي المادة التي يستعمل في الكليرانس تيست؟ The renal clearance tests are useful in measuring of kidney to eliminate certain substances present in plasma. The properties of substance used to evaluate the glomerular filtration rate.
ما هي خواص المادة التي نستخدمها في تقييم الجلوميرال فلتريشن ريت؟ لها عدة مواصفات. أولاً should be excreted either completely or predominantly by glomeruli. يجب أن يتم إفرازه كاملة أو شبه كاملة عن طريق الجلوميرولاي. يعني عندما يأخذه الشخص يجب أن لا يبقى أي جزء منه في الجسم. ثانيا should not be absorbed or excreted by tubule. يجب أن لا يتم إعادة امتصاصه وإفرازه عن طريق التيوبيول. should be analyzed both in blood and urine using relatively simple technique. يجب نستطيع قياس تركيزه في الدم والأدرار بطريقة بسيطة. ما هي المادة التي تنطبق عليها هذه المواصفات؟ الكرياتينين is the best to fit this criteria. Creatinine clearance test is the most sensitive measure of renal function due to the fact that we relate the quantity of urine creatinine to its quantity in plasma. كما ذكرنا الكرياتينين كليرانس هو كلش فحص دقيق لمعرفة وظيفة الكلية، وذلك لأنه كمية الكرياتين في الأدرار ذات علاقة بكميته في البلازما. ما هي المعادلة التي تربط هذه الكميات مع بعضها؟ كرياتينين clearance equal to urine creatinine concentration multiplied by volume of urine in ml divided on plasma creatinine concentration in milligram per deciliter multiplied by time of urine collection in minutes. Actual measurement of kidney capacity to eliminate creatinine present in plasma. Test of glomerular filtration rate. Creatinine not absorbed by tubule. It is endogenous, not affected by protein diet. Easy to determine. هذه المواصفات تجعل الكرياتينين كليرنس فحص دقيق لمعرفة وظيفة الكلية. من خصائص الكرياتينين أنه يرشح عن طريق الجلوميرولاي، وكذلك لا يتم إعادة امتصاصه في التيوبيول. إضافة إلى ذلك أنها مادة داخلية الصنع، لذلك لا نحتاج إلى أخذه عن طريق دواء أو عن طريق غذاء، وإنما الغذاء العادي نقصد به، لأنه هو يصنع من الأحماض الأمينية اللي متواجد في البروتينات. إضافة إلى ذلك لا يتأثر كثيرا بكمية البروتين دايت المأخوذ. كما ذكرنا باليوريا يتأثر تركيز اليوريا بالدم بكمية البروتين المأخوذ، لذلك لربما يزداد كمية اليوريا في الدم، ولكنه لا يعني عدم كفاءة الكلية، وإنما نتيجة زيادة تناول البروتين. لذلك يفضل استخدام الكرياتينين أكثر دلالة على اليوريا لمعرفة وظيفة الكلية. سهولة قياسه. بالمعادلة اللي ذكرناها يتم قياس الكرياتينين كليرانس. كرياتينين كليرانس in ml equal to 85 إلى 125 مل per minute، بينما في الفيميل من 75 إلى 115 مل per minute. وكما ذكرنا سابقا levels of creatinine in female less than level of creatinine in male. Instruction and method for endogenous creatinine clearance test.
أولا hydrate the patient with at least 600 ml of water. نعطي المريض 600 مل من الماء. Collect the urine for exactly 24 hours. نجمع إدرار الشخص على مدى 24 ساعة. Collect the blood sample at mid-time of urine collection. نأخذ نموذج من الدم في منتصف وقت تجميع الإدرار. Calculate the volume of 24-hour urine. نحسب حجم اليورين المتجمع خلال 24 ساعة. Perform the assay of serum and urine creatinine. ثم ننجز عملية تحديد أو قياس الكرياتينين في الدم وفي السيرم بالطريقة اللي ذكرناها وبالمعادلة التي ذكرناها. هل توجد مواد أخرى يستخدم في الكليرانس تيست؟ نعم، يوريا كليرانس تيست، إينولين كليرانس تيست and para-amino hippuric acid clearance test. هذه المواد أيضا نستطيع استخدامها في قياس الكليرانس. ولكن ما هي الإيجابية في قياس الكرياتينين عن بعضها؟ تلك الصفات ذكرناها سابقا. بالنسبة للإينولين أيضا هي مادة مثالية في تحديد الجلوميرول فلتريشن ريت، ولكن الإينولين هي مادة إكزوجينيوس، يعني نأخذها نعطيها للمريض ولا يصنع في الجسم. Thank you for listening.